نقول خدمنا بهم بكري كاع. Les logos تاع الجمهوريه. من الوقت اللي كان les Khodoro. Les Khodoro, la République، بعد ولات تعربت، ولات الجمهوريه، هادو كاع قعدوا. وين راهي اول جريده؟ روحي، هي بغات تبدا بالتالي. اه oui، لازم، انا هكذا نحب نبدا من الساس. المؤسسين تاع الجريده les frères Adolphe، هادو هما، هذا الاول، هادو كاع c'est les frères، هادو ثلاثه هما اللي اسسوا الجريده، المدراء والمسيرون. بصح كيفاش اسوها؟ على اساس باللغه العربيه ولا اللغه الفرنسيه؟ لا، اسوها ب la langue française، باللغه الفرنسيه. Donc هي جريده فرنسيه. لا، بدات بالجريده الرسميه فرنسيه. وكتسموها les Khodoro. من بعد تبدلت ولات La République. من بعد في les années 70 تعربت، قاعده تعرب صفحه بصفحه، parce que اللي كان خدامه ما كانوش، كانوا c'est des francophones، باش يتعربوا يليق لهم يقروا، يليق لهم بكري. مرحله انتقاليه. هاي اول عدد les Khodoro، فيه la date normalement، هذا هو اول عدد اللي خرج كاع في هاي les Khodoro. 1844. 1844, le 12 octobre, samedi 12 octobre 1844. هذه Khodoro بكري كي كان هذا صدير عدد تاع 30 يوم، نقرعوا ال week-end. اليوم شحال فيه من journal؟ شحال من ورقه فيه؟ programme فيه 24. زمان. بالنسبه لجريده الجمهوريه، كاين جرائد اخرين اللي يعتمدوا على 16 14. لا، قالت لك. لا، زمان زمان. هذاك الوقت ça dépend، كانوا كاين فيه 8، كاين فيه 4. اه صح، على حسب ما هذا تاع شهر. يعني فهمت السؤال تاعك، يعني على حسب الاحداث. لا، هذا بكري ما كانش كاين، هاي هذا اللي كيسموه كتاب تاع شهر. Voilà. بصح ça dépend، هي بكري كان عندها 8، 4، غير تشوفي غير المجازات هنايا. مرحبا بكم. الله يسلمك مدام فرشيد. مرحبا. هذه السوداء. Les journaux غير حاجة triste و لا لا، انا كنت صاحبه مقرب.